البنات، انا اليوم بغيت نوريكم كيفاش تقطعوا اللحم باش ما يجيكمش مشرط او مشرطن. بحال اللي كتعرفوا ملي تنجيو نديرو قطيبات ولا شي حاجة كيجينا اللحم قاصح ومشرطن، او نطيبوه حتى طاجين تيجي مشرطن، يعني تيكون مشتب ودوك les fibres ديالو، يعني ما عرفتش بالعربية نقولهم دابا هاد الساعة، ما تيجيناش زوين. المهم كيجينا دوك الخيوط فيه بحال الخيوط طوال، اللحم تيجي داير بحال الخيوط. بحال دابا مثلا هاد les fibres هادو هكا على طولهم كيديرونجيونا الا حنايا جينا الا طيبنا اللحم كيديرونجيونا الا لقيناهم بحال هكايا مشرطنين. فباش نهرسوهم كنديروا واحد الطريقة كيديرها الجزار، كيديروها الناس اللي كيعرفوا يقطعوا اللحم. فانا بغيت نوريها لكم. بحال دابا هذا مشرطن، يعني فيه هكايا خيوط، كيبان لك غاديين هاد les fibres بالطول. فباش يجينا اللحم رطب وزويون ويطيب مزيان ويجينا زوين في المضغة ديالو وفي الماكلة ديالو، ما تنخليوهش يطيب ولا نحطوه هكايا صحيح، يعني هو على هاد الطول هذا، هاد les fibres هادو ما يكونوش هكا طوال. وحتى هنايا ها هما. فكيفاش تنقطعوه انا غادي نوريكم الطريقة. دابا هذا انا عندي filet، هذا راه ال filet زعما راه تيكون رطب ال filet، غادي نقطعو باش نديرو قطبان. فكيفاش غادي ندير ليه نقطعو؟ ما من طبيعة الحال على حسب الطريقة اللي تنشرح لكم ما غاديش نقطعو في هذا الاتجاه هذا، في هذا الاتجاه لا، حيت غادي يجيوني فيه هاد الخطوط الطوال ديال اللحم. نقطع عليكم كاع، نقطع لكم واحد الطريف باش تشوفوه. ها كيجي فيه الخط طويل ديال اللحم، اذا ما غاديش يجينا فتي، ما غيجينا الزوين في المضغة ولا في كلشي. اذا اش غنديروا له؟ غادي نقطعوه في هذا الاتجاه هذا، ما تنخليوش دوك les fibres طوال، ها هما كنهرسوهم تيتقطعوا باش يبانوا لكم مزيان. غادي نديرهم لكم بهذا الطرف هذا الكبير. دابا الخطوط هما غاديين هكا في هذا الاتجاه، فما غاديش نقطعوه هكايا في الاتجاه ديالهم فين غاديين، تنقطعوهم في الاتجاه المعاكس. نتمنى تكونوا كتفهموني. بحال دابا هادو غيتقطعوا في هذا الاتجاه هكا، ما غاديش يجيوكم les fibres طوال، غادي يجيو مهرسين صغار. هكايا كنهرسوهم. ومازال غنوريكم واحد الحيلة اخرى باش يجيكم اللحم رطيب منين تبغيو تصوبوا قطيبات ولا ستيك. وهذا حتى هو نحيد له بعدا هاد الجليده دايرة بحال شي عظم. هكا دابا عاوتاني هاد الطرف هذا هكا غنقطعوه باش يتقطع لينا، يتهرسوا دوك les fibres الطوال، كنهرسوهم بهاد الطريقة هادي. صافي. دابا انا هاد القطيبات غادي نقطعهم ونوريكم شنو كنزيد لهم باش يجينا اللحم هشيش بزاف تاع القطبان. ودابا السر الثاني، دابا السر الاول هو اننا نقطعوا اللحم اللي بغيناه يجينا رطيب في الاتجاه اللي معاكس للطول ديال les fibres، يعني النسيج ديال اللحم نقطعوه في الاتجاه المعاكس ديالو باش يجينا اللحم رطيب. السر الثاني شنو هو؟ دابا هادو انايا غادي نديرهم قطيبات قطبان. شنو غندير لهم؟ غادي ناخذ واحد نص معلقه صغيرة ديال بيكربونات الصودا وغادي. ندهن بها هاد اللحم. بيكربونات الصودا هي هادي. هاد البيكربونات الصودا راه هي مهمة بزاف بزاف. دابا بحال هاد اللحم هذا او مثلا ستيك ولا يا brochette يا ستيك اللي كان هو اللي كنحتاجو فيه اللحم يكون رطب بزاف باش يجينا زوين يعني في الماكلة. يستحسن ناخذ واحد المعلقة صغيرة ونرشو بها هذيك اللحيمه وندهنوها مزيان بها، عاد نديرو لها ديك العطريه اللي غنديرو او تتبيله او بصيله مع الثومه وداكشي اللي كنديرو لهم، او غير البزار والملحه، ونقليوهم او نشويوهم او اللي بغينا نطيبوهم بالطريقة اللي بغينا. المهم نديرو لهم شوية بيكربونات، راه كتهشش اللحم وكتلذذو في نفس الوقت، كيولي لذيذ بزاف. ولكن الحاجة الوحيدة ديروا منها احتياط هي الملح. الملح ديروا منها احتياط لان الصودا بيكربونات الصودا فيها الملحة، نديرو احتياط غير من الملح. الملح نديرو ونقيسو، نديرو غير شوية، نقصو على اللي يعني اللي خصنا نديرو نقصو منه، يعني المقدار اللي كنشوفو بانه غادي يجي لداك اللحم نقصو منه شوية، لان هذيك البيكربونات الصودا مالحة. هكا تنديرو لا غير، كنحركوه هكا نخلطوه، وديك البيكربونات الصودا غادي تهرس دوك les fibres، مازال تهرسهم اكثر وترطبهم. ملي غنجيو نشويوه او نطيبوه sauté ولا اللي بغينا، غادي يجينا فتي بزاف وهشيش، يعني كيذوب في الفم، داكشي اللي كتمنى كل وحده تلقاه في القطبان. فهاد القطيبات راه غادي يجيو هشاش هشاش هشاش. اذا هاد الاسرار اللي وريتكم غير بقاو تطبقوهم، راه غادي ينفعوكم ويجيكم اللحم رطب وزوين. البنات غير طبقوا هاد الطريقة اللي وريتكم وهاد الحيل اللي وريتكم باش يجيكم اللحم رطيطب وزوين. الناس الكبار مساكن في السن يقدروا ياكلوه، الدراري الصغار حتى نتوما نيت، واخا تكونوا قادين تاكلوا اللحم قاصح، اللحم رطب هو اللحم، هو اللحم. خاص الانسان ياكل شي حاجة ياكلها نيت في المستوى ديالها خاصها تكون. هاد اللون اللي كتشوفوه في اللحيمات غير من ناحية التحميره، الا ما بغيتوهاش ما ديروهاش، هي اللي عطاتهم هاد اللون شوية قوي.